يرجع للناس الشيبان الكبار. فهمتم؟ ترى في الغالب الشيبان الكبار اللي مرت عليهم الدنيا وشافوا الدنيا في الغالب تجاربهم أقوى من غيرهم. وانتم تعرفون دحين الطبيب المختص إذا كان قديم الناس يروحون يدورونه ولا لا؟ يعني يقول ما شاء الله ده تتسوى عملية كذا وتتسوى أقدمية كذا. المقصود لا نزعل من وجود هالفتاوى، لا، هذه ظاهرة طيبة للبحث والتقصي، لكن ما نقبلها أنها تخرجنا عن شيء آلفينه هنا وهو من عمل الخير وماشيين عليه أئمتنا من قديم، مروي عن الإمام أحمد والإمام الشافعي والإمام كذا. ما نروح نترك يا إخواني لمجرد جاء واحد وقال الحديث ضعيف وخلاص خلوه. والله يا إخواني شوفوا كلكم الحين اللي تسمعوني، لو إن عند أئمة الحديث ما يقبلون حديث واحد منا كلنا أولك ما أنا الحين شيخكم والله أن يحطوني ضعيف يكون مطلق ضعيف. لا، شروط الأولين قوية، شروط أئمة الحديث قوية جدا. الإمام البخاري جاء الواحد ياخذ منه حديث لقاه شو اسمه استذب على حمارته، نادى الحمارة تعالي تعال جودها، قال ايه اذا استذب على الحمارة خلاص. احنا كل يوم نستذب على ام العيال وعلى العيال وعلى الفزارين وعلى الناس. والله يا اخوان احمدوا ربكم. لكن اقصد تشوش عاد وش نسوي بماذا العيال؟ يقولون يوم راح الشيخ عبد العزيز والشيخ محمد والله تغيرت. ما هو بصحيح، ما تغير. لا يا هذه ظاهرة صحية. انت جيلك وجيلي اولي ابوي اذا قال شيء كلنا ندنج ولا نناقشه. الحين ولادك ذا اللي في المتوسط لا قلت انت شيء ارتكز مثل الديد سينا. صحيح ولا لا؟ صحيح. هذا موجود. ترى تغيرت الامور. واسعوا صدور، واسعوا صدوركم. نعم. شيء سألك صح. المرأة شيخ خلف الصف هل تأخذ حكم الرجل بالانفراد؟ ما يجوز صلاة. أنت تبي تصف معها؟ لا شيخ. لا يصلون فوق الشيخ عندك. هل لازم تصلي معها وحده ولا تصلي؟ لا أبدا، الحرمة والرجل إذا لم يجد أحد يصلي وحده، لأن الله يقول فاتقوا الله ما استطعتم.